سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير. يلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة. كما راكم تشوفوا البنات، اليوم راني رايحة، رحت عند ما عيطت لي، قالت لي نطلعوا ندوروا شوية في البلاد على خاطر كان خاصها الصوالح. المهم رحت ديتها من الدار ورحنا، رانا رايحين البنات للبلاد. غادي نديكم عند مول ال meuble البنات، عنده حاط صوالح شابين بزاف. بغيت نصور لكم عنده، اول مرة زعما نصور عند مول ال meuble هذا، و toujours نشرو من عنده صوالحه صادقين وخارجين ملاح البنات. على هذه بغيت نصور عنده، خليكم. هنا كما راكم تشوفوا البنات، صاي وصلنا للمحل هذا تاع ال meuble اللي قلت لكم عليه. هذا كما راكم تشوفوا يبيع صوالح شابين بزاف، يبيع ال chambre ويبيع القش تاع الكوزينة والقش تاع الصاله، يعني الحاجة اللي تحوسوا عليها تلقاوها في هذا المحل. الضربة الاولى من نهار الاول كان يخدم الكوزينات، يعني كوزينه تكوني دايرة غير ال potager وال faïence وتبغي تدخلي كيما هذيك الكوزينة تاع سميرة وكامل هذوك اللي مسمينهم كوزينه سميرة. المهم هذوك الكوزينات كان هو يخدمهم، يعني تجي نتيا زعما تقولي له كيفاش الموديل اللي راني باغيته، ويجي يجي عندك للدار يشوف ال métrage وكامل ويدي زعما يدي شكي باغية ويخدم لك على حسب ما راكي باغية. المهم على حسب زعما كل خدمة على حسب ال prix، parce que كاين ال meuble اللي زعما غالي وكاين اللي رخيص، وتاني هذوك les pièces اللي يخدم بهم يقول لك تما، يقول لك soit كاين الغاليين وكاين الرخص، انت على حسب ما كي باغية وتاني les modèles اللي راكي باغيتهم. ومن بعد بدا يدخل هذا ال meuble اللي راكم تشوفوا فيه، زعما يبيع كيما هكا طوابل، تبغوا تاع كوزينه، تبغوا تاع الصاله، وتبغوا تاع ال chambre. كيما نقول كيما كاين هادو مكتبات، normalement هادي مكتبه وكاع، كاين تاني ماريوات، كاين ماريوات وحدهم، وكاين chambres، كاين chambres تاع كبار وتاع صغار، وكاين تاني واحد الخزنات تاع كوزينه تبغوا ديروا، كاين خزنات ثاني تبغوا تشرطوا تاع الصاله ولا تاع البيت ولا حاجة. وكاين هادو اللي راكم تشوفوا فيهم، هادو تاع الصبابيط، هادو الخزنات، كاين شحال من موديل البنات غادي نوريه لكم. كيما راكم تشوفوا كاين هذا الموديل تاع les étages، راني نصور لكم في les prix كي شغل كاين بالقجوره كيما راكم تشوفوا، كاين جهة ب les étages normal كيما راكم تشوفوا فيهم. ال prix راني راهو زعما مصور وراكم تشوفوا. وكاين وحده اخرى البنات، جاية glissière كي شغل البيبان تاعها يروحوا ويجوا، جاي الموديل تاعها شباب بزاف. كاين تاني هادو الخزنات هادو تاع الكوزينة، يعني كاين هادو اللي جهة تجي مبلعه وجهه تجي مفتوحة، تبغي ديري حاجة كي شغل تبغي انتي تبينيها كيما نقولوا حنا اي حاجة تبغي تبينيها تما، وتبغي تديها كاع مبلعه، تبغي تخدميها بالزجاج تاني يخدم لك ويديرها لك بالزجاج، يعني كيما تبغي تخدميها بهذا ال meuble البنات ولا هذاك ال meuble تاع الكوزينة، غادي من بعد نوريه لكم. كاين هادو تاني قلت لكم جاي خزنات تاع صبابيط جايين ب les étages كيما هكا، وكاين وحد اخرين كاين هادو les étages normal، هادو اللي راكم تشوفوا فيهم بالقجوره كيما راكم تشوفوا، يعني قلت لكم كاين شحال من موديل. وكاين هادو البنات هادو اللي قلت لكم جايين glissière كيما راكم تشوفوا فيهم، كشغل الباب تاعهم يروح ويجي، وجا عجبتني من كشغل ال meuble تاعهم ماهوش زعما من تحليها تنتحل بالخف وتتبلع، ما تحصل لكش كي شغل. و les étages تاعهم جايين مسيسعين، يعني حاجة عالية كيما boîte ولا حاجة تطيقي تدخليها لداخل، يعني تجي جاية شابه بزاف البنات. وكاين هادي كيما راكم تشوفوا فيها قجر وفيها من تحت، غير زعما من تحلي الباب تلقاي les étages ثاني جايين واسعين كيما راكم تشوفوا. المهم البنات هادو ماهمش مفارنيهم، يعني ماهوش مبنترهم، تبغوا نتوما الموديل اللي تبغوه هو يفرنيه لكم وتدوه، تاني تبغي تفرسي عليها من بعد تديها. وكاين هذه البنات كيما راكم تشوفوا فيها داك ال étage الفوقاني وفيها هادو les étages زعما تاني تاع صبابيط. وماهيش عريضة بزاف. يعني اللي عندها كل حنا coin شوية صغير في ال couloir ولا في ال hall تطيق ديرها. وثاني البنات حاجة واحدة اخرى، اللي تبغي تشرط يعني ما تبغيش تديها كيما كواجده، تشرطي على حساب البلاصة اللي عندك، كانت ضيقه ولا مسيزعه، انت تبغيها صغيرة ولا كبيرة، تشرطي كي يعني يخدمها لك يوجدها لك normal. وتاني حاجة اخرى البنات، عجبوني من جايين عاليين على الارض، يعني يجي عندهم هذوك الكرعين تقدري تسيقي تحتهم ولا تمسحي غبرة ولا مشي كي من هذوك اللي يجوا هابطين direct مع الارض يلموا لك التراب والغبره تحت، زعما تنغبني فيهم بزاف. وكاين البنات هادو تاني كاين كيما راكم تشوفوا، قلت لكم كاين خزنات وكاين صوالح. كاين هادو تاع الكوزينة وحدهم يتبعوا وحدهم، هادو خزنات. كاين تاع باب واحد، شوفوا كيما راكم تشوفوا les modèles مختلفين، كاين تاع هذا الزجاج وكاين تاع اللوح كيما تبغوا. المهم كيما راكم تشوفوا هنايا هادو زعما فيهم زوج تاع ال étage بصح كشغل باب واحد. وكاين البنات فيه كاين تاع زوج وكاين تاع ثلاثة، كاين اللي يتحلوا كيما راكم تشوفوا هكا، وكاين اللي يتحلوا الفوق، يعني كل موديل و زعما والموديل تاعو يختلف. تبغوا تدوها كاع كوزينه complète تدوها، تبغوا تدو كيما هكا غير واحدة ولا زوج، يعني على حسب ما يكون نتوما خاصكم تدو الموديل اللي راكم باغينه ولا couleur اللي راكم باغينها. تبغوا كيما قلت لكم فاني تشرطوا تاني تشرطوا ال modèle ولا couleur اللي راكم باغينها ويوجدها لكم. المهم كل وحده وال prix تاعها البنات. وكاين هادو البنات تاني خزنات، يعني هادو تبغوا ديروهم فاني في الصاله ولا تديروهم في البيت ولا ديريهم تبغوا ديروا عليهم بلازما، ديروا عليهم كيما تبغوا. كاين اللي عندها ال hall ولا couloir عريض تبغي ديرها في ال couloir، كل وحده وال style تاعها وكل وحده واش تبغي دير. l'essentiel انا صورت لكم هادو les modèles اللي كاينين، وصورت لكم زعما ال meuble. هذه اول مرة البنات ندير لكم فيديو كيما هكا، واول مرة نصور لكم عند مول ال meuble. زعما من رحنا كي شغل رحنا نشوفو قلت علاش ما نصور لكم زعما تدو فكرة وتشوفوا واش كاين جديد ولا حاجة. كاين اللي تبغي. كاين تاني هادو اللي راكم تشوفوا البنات، هادو الماريوات كاين تاع زوج وكاين تاع ثلاث بيبان، كاين حتى الربعه. تبغوا كي من هكا الباب اللي يتحل normal، ولا تبغوهم grisaille كيما تبغوا، تبغوهم بالزجاج ولا تبغوهم meuble وزجاج ولا تبغوهم كاع meuble. هادو تاني البنات هو يخدمهم. كاين كاع chambre complète، ولا تبغوا تدو كل حاجة وحدها، يعني تبغوا اللي كان خاصها table de nuit تدي table de nuit، اللي خاصها غير الماريو تدي الماريو، واللي خاصها غير السرير تاني تدي. يعني هو يخدم لك كيما راكي باغية، تديها كاع chambre complète تبغي تديها chambre. كاين هادو ال chambres اللي راكم تشوفوا فيهم تاع بلاصة واحدة، يعني تاع طفله ولا طفل كيما تبغي تديها complète بال table de nuit ب la coiffeuse بالماريو، تبغي تدي غير السرير وحده يبيع لك سرير وحده normal. فهمتوني البنات؟ وثاني اللي تبغي تخدم بلاكار ولا حاجة، بلاكار سوا في الكوزينة ولا بلاكار تاع الفراش وفي بلاصة الماريو كيما نقولوا حنا. كاين اللي تبغي تدي تخدم كاع بلاكار في بلاصة الفراش اللي عندها فراش بزاف، ولا في بلاصة القش والفراش كيما تبغوا. يجي تاني يخدم لكم، يعني يشوف ال métrage كامل ويخدم لكم على حسب ما راكم باغين وتبغوا، على حسب les étages، على حسب كيما تشرطوا نتوما كيما تبغوا نتوما، هو يخدم لكم بال meuble تاني اللي تكونوا باغيينه. المهم انا راني نصور لكم في كلش. كاين هادو الطوابل بكراسهم البنات، هادو كاين تاع 4 وكاين تاع 6، من بعد غادي نوريها لكم جاية في ال bleu البنات. فاني شابين بزاف وتقال البنات ومتان، ماهمش بالخوف هكا ينقردوا ولا حاجة. وكاين هادو طوابل تاع الصالات البنات، تاع اللي يديروهم في مع التفريشه وكاع في الصاله. كاين هادي اللي راكم تشوفوا فيها، وكاين وحده في ال bleu، وكاين تاني هادو اللي جايين كاع الفوق، جايين 3 في رحبه. هادو تبغوا تحطوهم هكا في coin ولا حاجة، وكاين اللي يبغوا يديروهم هكا مع fauteuil ات ولا حاجة. المهم هادوك من يجيكم هكا ضيف ويكون بجهة تحطوا له وحده، كي شغل تحطوا له قهوة ولا حاجة تحطوا له في هادو يوحدهم، يعني يكون بعيد على الطابله، الطابله تكون بعيدة عليه، ولا تحطوا لهم في هادو يجوا style تاعهم شابين، جايين 3 في رحبه. المهم البنات هذا المحل جاي في غليزان، جاي في البلاد كاع تحتا، في بلاصة اسمها تشيبا normalement ولا المهم كي من هكا. اللي ساكنين هنا في غليزان راهم يعرفوا البنات. المهم انا صورت لكم كامل واش كاين عنده، وقلت لكم تاني تبغوا تشرطوا الحاجة اللي بغيتوها تشرطوها، يعني تشرطوا الحاجة اللي تكونوا باغيينها يخدمها لكم. وهذه هي البنات. المهم البنات ما تنساونيش غير ب j'aime commentaire شباب، واللي اول مرة تشوف قناتي ما تنسايش تشتركي وفعلي زر الجرس باش يوصلك كل جديد. ومع السلامة البنات، وكملوا الفيديو البنات حتى الاخر على خاطر فيه صوالح شابين.